أعلنت منظمة هي تقدر لدعم المرأة عن إلغائها مشاركة مصممة الأزياء المغربية وزوجة الفنان المصري تامر حسني من مؤتمرها، وذلك بعد تضامنها مع الفنان المغربي سعد المجرد بعد الحكم عليه بقضية اغتصاب الفتاة الفرنسية لورا بريول. وكتبت الصفحة الخاصة بالجمعية: لن نستضيف بسمة بوسيل كمتحدثة، ونبعد أنفسنا عن أي شخص يدافع عن المغتصب. العنف ضد المرأة لا يمكن تبريره. وكانت بسمة بوسيل قد ردت على الانتقادات التي تعرضت لها بعد دعمها الفنان المغربي سعد المجرد رغم صدور حكم الإدانة ضده بالسجن ل6 سنوات. وخرجت بسمة بوسيل عن صمتها وأوضحت أن الهجوم عليها جاء نتيجة سوء فهم لتعليقها، مؤكدة أنها ضد التحرش والاغتصاب، وقالت: رداً على سوء التفاهم اللي حدث بسبب آخر ستوري مني، أنا أكيد ضد أي تحرش أو اغتصاب لأي سبب مهما كانت الظروف، وما أقبلش على بناتي أو نفسي حاجة زي كده. أنا كنت بتكلم على قصة واحد ووحدة هي نفسها اعترفت إنها طلعت مع أهل الأوضة لوحدها، فالمفروض دي حاجة تنافي عاداتنا وتقاليدنا، وشايفين الرجل مذنب والست لا، وعشان فعلا دائما في عنصرية ضد العرب في البلدان الأوروبية، وأكيد القضاء هياخد مجراه. للذكر أنا بشجع البنات وكل الستات بس بالعدل. وختمت كلامها قائلة: وانسحابي كان بسبب أنني لا أتشرف بأن أكون جزء من برنامج لا يحترم حقوق الإنسان لأنه يحترم حقوق المرأة. وكانت بسمة بوسيل قد نشرت مقطع فيديو يجمع بين سعد المجرد وزوجته غيث العلاكي، وعلقت قائلة: هذا مؤلم، ما نقطعوش أملنا في رحمة الله، يا رب يهون عليه. وهذا ما عرضها لهجوم كبير من قبل الكثيرين، واعتبروها تدعم مغتصب. من جهة أخرى، أنباء انفصال الثنائي تامر حسني وزوجته بسمة بوسيل تعود من جديد، حيث أثارت الفنانة المغربية المعتزلة بسمة بوسيل الجدل حول انفصالها عن الفنان المصري تامر حسني بسبب إلغاء متابعته على موقع تبادل الصور والفيديوهات إنستغرام. ولاحظ المتابعون ومحبو بسمة بوسيل إلغاء متابعتها لزوجها الفنان المصري تامر حسني، وهذه ليست المرة الأولى التي تقوم فيها بسمة بإلغاء متابعة زوجها، حيث حدث ذلك منذ شهور قليلة، ثم ظهرت فيما بعد برفقة زوجها لدعمه بعد إصدار فيلمه الأخير. أشكركم على المتابعة، وإلى فيديو لاحق بإذن الله.